السلام عليكم اخواني الاعزاء في مزاد زاجل العرب على الواتساب. اليوم عرضنا طبعا هذا الطير رقم 1، طبعا طيرة هذا تطلع ان شاء الله. هذه اخوها من طرف الام، اول super ice اخذ عندي هذا الموسم في سباقات نادي نجوم الكوت. اخذ اول، اخذ ثاني، اخذ ثالث، اخذ رابع، اخذ مركز 20 ومركز بال30. هذه المواصفات الريش مال هذا الطيرة. طبعا هذا الطيرة رقم 1 بالمزاد ونهاية رقمها 39. اخت الاول super ice، امها رودي فاريث وابوها فلاندرز كولكشن. مواصفات الظهر، طيرة درجة اولى وبالعافية على تكون من نصيبه. هذا الصدر اذا مو وردي مرجوعة، طيرة درجة اولى اولى اولى. الرقم 60 130 39 نهاية الرقم. راح نشوفها. هذا الطيرة امامكم شباب، وهسه نشرح لكم على شهادتها. طيرة مواصفاتها يعني ما شاء الله 10 على 10. احنا قلنا اخوها اول super ice من طرف الام، وابوها يعني هذه تركيبتها. طبعا الاب كتل على جرايبل، يعني الخطوط المميزة للبولك بشهادة فلاندرز كولكشن، وامها حفيدة كتل على بنت 72 على 40. يعني تركيبة الابطال موجودة هذه القطعة. بالعافية على تكون من نصيبه. تحياتنا.